بعد فإن علم الشرائع والأحكام هو أعظم فرائض الإسلام من بنى مسجدا بنى الله بيتا في الجنة وقال عليه الصلاة ورسول أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص فإنه لا يضل لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الله ما ترددت فالله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله هي تاك تاك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن